الاتحاد السكندري يواصل زحفه للمقدمة. الفوز الثامن في الدوري يرفع رصيده إلى 25 نقطة بعد فوزه اليوم على فريق حرس الحدود الذي يحتل المركز قبل الأخير برصيد 11 نقطة. استطاع الاتحاد أن يفوز باللقاء بعد مباراة عصيبة وهدف يأتي متعثرا من ركلة جزاء في الدقيقة 83 من المباراة اللي حكمها نادر أمر الدولة، وساعده محمد مجدي مساعد أول، ومحمد أبو رحاب مساعد تاني، والحكم الرابع محمود ناصف. كان حكام الفار مصطفى مدحت وأحمد حسام طه. هذه المباراة من البداية مثل نادي الاتحاد السكندري لحراسة المرمى المهدي سليمان، قدامه الأربع باكات من اليمين للشمال: هشام صلاح، محمود علاء، خالد صبحي، وصبري رحيل. قدامهم 2 ديفندر: محمد محمود ومورو ساليفو. اللي تشادوا السترايكر من اليمين للشمال: ابراهيم حسن، خالد الغندور، واحمد عادل ميسي. وقلب الهجوم كريستوفر موبولولو. اما فريق نادي حرس الحدود فمثله في هذا اللقاء لحراسة المرمى محمد فوزي، قدامه 4 باكات من اليمين للشمال: محمد رضا، محمد بن والي، خالد سامي، احمد شديد قناوي. قدام منهم ابراهيم القاضي واحمد قاسم واحمد فيليكس في نص الملعب. اما خط الهجوم بيتكون من المثلث مصطفى جمال، محمود ممدوح، ومصطفى زيكو. استمر الشوط الاول محاولات من نادي الاتحاد السكندري للوصول للمرمى في المباراة اللي نقدر نقول ان الاتحاد كان متسيد اوقاتها، ويمكن لما هنيجي في الاحصائيات هنكتشف ان فعلا كانت الحيازة لصالح نادي الاتحاد، لان المباراة انتهت والاتحاد له 60% حيازة مقابل 40% من نادي حرس الحدود. حاول لاعبو الاتحاد واكتر من كورة على المرمى في الشوط الاول، لكن كانت اصعبهم واكثرهم وصولا للمرمى كانت في الوقت المحتسب بدل من الضائع، لما اتلعبت الكورة من اليمين من عند ابراهيم حسن، طلع لها وعمل لها مقصية محمود علاء اللي بقاله مباراتين زوران بيدفعه كمهاجم تاني بجوار قلب الهجوم نظرا لانه من اللاعبين الهدافين. لعبها مقصية تسقط تخبط في المدافع، وكل الملعب اتكلم على انها اعتقد كان محمد بن والي خبطت في ايده. لكن عايز اقول في الحتة دي فعلا يبلغ من كل الناس كتبت في الشوط الاول الحكم دي بلانتي. لا يا جماعة، لازم نفهم حاجة كويسة قوي، مش كل كورة بتيجي في ايد المدافع تتحسب لمسة يد. في شروط. اولا لو ايده في وضعها التشريعي والكورة رايحة لها ما تتحسبش. اللاعب الوحيد جوه منطقة الجزاء اللي تتحسب حتى لو متعمد غير متعمد المهاجم، ده القانون بيقول كده. المهاجم لو لمست في ايده الكرة متعمد او غير متعمد تعمل لمسة يد. اما المدافع لها شروط. التعمد ده شيء مهم جدا، ان لو ايده خارج النطاق التشريحي وتعتبر صدت الكرة، لكن الكرة هنشوفها نزلت في الارض وطلعت خبطت في كف ايده وايديه جنب منه، عشان كده دي قانونا لا تحتسب ركلة جزاء. وانا مع الحكم في هذه اللعبة. ردت الكورة اتلعبت برأسية تخبط في العارضة، يمكن دي كانت أهم كورة في الشوط الأول. الشوط الثاني تشعر ان فريق او كابتن احمد ايوب المدير الفني لفريق حرس الحدود الفترة اللي فاتت بيحاول ان هو يأمن دفاعاته. فعلا كان مالي نص الملعب بشكل كويس جدا ومقفل المساحات قدام لعيبة الاتحاد، لدرجة انك تشعر ان فعلا الاتحاد مش قادر يوصل لمرمى حرس الحدود، ودي تحسب للكابتن احمد ايوب المدير الفني. لكن زوران حاول انه هو يعدل، فخرج موبولولو ونزل اوستن وخرج
ابراهيم حسن ونزل اسلام عبد النعيم، وكالعاده التبديلين دول اتغيروا قبل كده اهو، ودفع بعمار حمدي، ودي اول مره يشارك فيها عمار حمدي مع نادي الاتحاد، بجانب طبعا محمد محمود اللي قدم مباراه كويسه في الشوط الاول، لكن فضل انه يخرجه زوران على اساس انه هو لياقة المباريات مع الاتحاد لسه لم تكتمل. دي من وجهة نظري انا شايف، معرفش هو لما خرجه هل هو هدفه ده، الله اعلم. في حين ان الناحية التانية كان بيدفع بلاعبين، احمد ايوب بيدفع بلاعبين ان هم يقفلوا المساحات، وقدر فعلا انه يقفل المساحات قدام فريق نادي الاتحاد السكندري اللي ما كانش قادر يوصل للمرمى الا في الكوره اللي اتلعبت وعرضيه بيطير عليها اوستن اوموتو بالراس، بيدخل مع مين؟ ده المهاجم القناص مصطفى زيكو اللي كان راجع يدافع في هذا الوقت، حط رجليه بشكل مش مظبوط. والقانون بيقول ايه هنا ايه؟ يا ترى المدافع او اللاعب في منطقه 18 بتاعته، هل وهو بيلعب الكوره لعبها وخرجت رجله للكوره، ولا رجليه راحت في المهاجم؟ لما الفار مصطفى مدحت طلب الحكم في هذه اللعبه، شفناها لقينا فعلا ان اوستن اوموتو طاير وعشان يحط دماغه ويلعب الكوره، وكانت رجل مصطفى زيكو سابقه فضربت في وجه اوموتو وما قدرش يلعب الكوره صح. عشان كده احتسبها حكم المباراه بعد الرجوع الى الفار الى ركله جزاء لنادي الاتحاد السكندري. طبعا قابلتها اعتراضات كبيره جدا، ويمكن بعد اللعبه دي العميد علاء السعداني مدير كوره في فريق حرس الحدود نال انذار من حكم المباراه على اعتراضاته على اللعبه دي، لكن كان القرار صحيح وركله جزاء تصدى لها محمود علاء، وقدر ان هو يضعها على يمين محمد فوزي مسجلا هدف المباراه الوحيد، وده يعتبر الهدف الثاني اللي بيسجله محمود علاء لنادي الاتحاد السكندري في مباراتين على التوالي، ليرد على اي كلام يتقال بمحمود علاء اللي في الفورمه اللي زوران طلبه شخصيا انه يجي يلعب لخبراته، اللي بيقدم فعلا موسم جيد جدا مع الاتحاد السكندري. ويمكن النهارده كانت في تصريحات كتيرة جدا عن موضوع محمود علاء، فكانت ردود مجلس إدارة نادي الاتحاد واضحة تماما. قال لك إن العقد اللي بيننا وبين نادي الزمالك ما فيهوش عودة إلا نهاية الموسم، لأن هو جاي نادي الاتحاد بدون مقابل، مجرد إن نادي الاتحاد يدفع له مرتبه الشهري، وده اللي مسجل في الدوري. وواضح جدا من أداء محمود علاء إنه منسجم مع فريق نادي الاتحاد السكندري، واعتقد ان محمود علاء كل هدفه الفترة القادمة ان يكون ضمن المنتخب الوطني. كل لاعب زي ما قلت لكم زمان ان الرياضة فيها قلقانة، ومحمود علاء بخبراته عايز يعود للمنتخب. لما ننساش انه كان لعب مع منتخب الاولمبي واتاخد فترة مع المنتخب الاول، لكن ما كانش بيلعب. هو يتمنى في سنه ده وخبراته دي انه يوصل للمنتخب عن طريق ايه؟ عن طريق مشاركته الكتير وادائه، وفعلا هو دلوقتي بيأدي كويس جدا في المباريات. ممكن الفترة الجاية يطلب في المباريات للمنتخب المصري. عموما فاز الاتحاد بالمباراة ورفع رصيده من النقاط ل 25 نقطة، ودخل هو ما زال في المركز الخامس، لكنه بينافس على انه يدخل مربع السبعين. انا عايز اقول حاجة، ان مع اداء زوران مع اللاعبين اشعر بان اللاعبين بدأت اهدافهم تتغير. بمعنى ايه؟ انك السنين اللي فاتت نادي الاتحاد السكندري الناس بتقول يا رب يقعد في الدوري، يا رب ما يبقاش في المجموعة دي. لا، ده السنة دي بادئ بداية كويسة، موجود في مكان كويس، فاز ب8 مباريات، ودي ما حصلتش ان الاتحاد السكندري على مدار ال 20 30 40 سنه اللي فاتت اللي في الدور الاول يسجل هذا العدد من الفوز. هذا الفوز في وجود جماهير حماسيه مع الفريق،
في وجود مدير فني محنك زي الراجل ده، في وجود مجلس إدارة بيوفر كل شيء للمدير الفني، أعتقد إن الأهداف ممكن تتغير. يعني بدل ما كنت بلعب إن أنا أقعد في الدوري، لا، إيه المانع إن أنا أفكر أكون في المربع الذهبي؟ وجودي في المربع الذهبي دي تبقى حاجة كويسة جدا. وأعتقد إن لازم يفكر كويس جدا لعيبة الاتحاد، لأن الفترة الجاية الدور عليهم هم. يعني المدير الفني بيشتغل، لازم يشتغلوا على نفسهم شوية، لازم يضغطوا على نفسهم شوية. على فكرة مباراتهم مع الزمالك كانت رائعة وأكثر من رائعة. مباراتهم مع الداخلية كانت أعتقد مع البنك الأهلي كانت أكثر من رائعة. عشان كده الجماهير بدأت تظهر، المباريات ماشية كيرفات معاهم. هو النهاردة بس لأن حرس الحدود كان بيلعب دفاع قوي جدا وقافل، وتعودوا على فكرة حرس الحدود يلعبوا بالطريقة دي، هو ده اللي كان مأخر الفوز. لكن كل من كان في الملعب سواء لاعبين او جماهير حاطين في دماغهم ان الاتحاد لازم ياخد الثلاث نقط، وده الهدف اللي بدأ يتغير في اداء لاعبي الاتحاد، انهم بقوا يسعوا لان لازم كل مباراة يحصلوا على الثلاث نقاط لاسعاد جماهيرهم. مباراة النهاردة يمكن اعتادت رابطة الأندية هذا الموسم ان هي تختار لكل مباراة رجل مباراة، وزي ما قلت لكم النهارده الحرس كان بيلعب بأسلوب دفاعي، مما أدى إلى أن اللجنة فعلا اختارت اللاعب إبراهيم القاضي لاعب حرس الحدود ليكون رجل مباراة اليوم. إبراهيم لعب المباراة كاملة وكان له 27 تمريرة، منها 22 تمريرة صحيحة. ده بالنسبة لإبراهيم. إبراهيم صنع فرصة للتسجيل لفريقه، لمس الكرة 48 مرة واعترض الكرة 4 مرات، وأبعد الكرة عن منطقة الخطر 10 مرات، واستعادها 13 مرة، وكانت له 3 تدخلات هوائية. شفتوا بقى ازاي دور واحد زي إبراهيم القاضي منع حاجات كتيرة جدا أمام نادي الاتحاد السكندري. الناحية التانية كابتن أحمد أيوب المدير الفني لنادي حرس الحدود قال إن دي مباراته كانت كويسة جدا، وإنه لعب أفضل من الاتحاد. طبعا من وجهة نظره الشخصية إن لاعبته نفذت اللي هو عايزه، عشان كده قال لك أنا كان أدائي أفضل من الاتحاد، والكلام ده قاله في المؤتمر الصحفي. قال كمان احنا ما كانش لنا اي فرص في هذه المباراة، لكن كنا افضل، كانت بتنقصنا اللمسة الاخيرة في هذه المباراة. اما الناحية التانية فزوران مانولوفيتش مدير فني الاتحاد السكندري هو كان سعيد لحصول فريقه على الثلاث نقاط، وقال في المؤتمر الصحفي ان النهاردة كان مكسب صعب مع فريق عنيد، كان وفريقه بيعاني من الإجهاد بسبب ضغط المباريات، لكن كان الهدف هو تحقيق 3 نقاط. زي ما قلت لكم كل من كان في الملعب بما فيهم المدير الفني نجح انه هو ينقل للاعيبته الشكل ده، نجح انه يخلي لاعيبته دائما تسعى لانها تفوز بالمباريات. وقال ان احنا مش هنجيب انتقالات، انا مكتفي المجموعة اللي معايا مع شباب النادي اللي بيظهروا الفترة الجاية انا بشتغل بيهم بشكل كويس جدا. بمباراة النهاردة الاتحاد السكندري يبقى كده لعب 15 مباراة، فاز في 8، تعادل في 1 وخسر في 6، له 16 هدف وعليه 16 هدف، في حين ان حرس الحدود دي المباراة 15 فاز في مباراتين وتعادل في 5، والنهاردة المباراة الثامنة للهزيمة، له 10 أهداف وعليه 19 وليه من النقاط 11 وترتيبه المركز 17. هنروح بعد كده لمجموعة أو إحصائيات هذه المباراة، وكانت إحصائيات مهمة جدا. لابد إن احنا نقول إن في هذه المباراة التسديد على المرمى الاتحاد السكندري سدد 15 مرة، منهم مرتين على المرمى. حرس الحدود سدد 10، منهم 4 ناحية المرمى. تسديدات اتصدت، حارس الحدود صد 4 وحارس الاتحاد صد 1.
كانت في ركلة وحيدة واتسجلت للاتحاد السكندري. التمريرات العرضية كان في 34 تمريرة للاتحاد مقابل 17 لحرس الحدود. الأخطاء 13 على الاتحاد مقابل 13 على الحرس. تسلل واحد على الاتحاد مقابل 3 تسللات على حرس الحدود. الركنيات كان الاتحاد ليه 5 وحرس الحدود ركنية واحدة. البطاقات الصفراء الاتحاد لاعب نال بطاقة وحرس الحدود 2 نالوا البطاقة. اللمسات، عدد اللمسات الاتحاد كان عنده 816 لمسة مقابل 555 لحرس الحدود. التمريرات كانت 494 للاتحاد مقابل 243 للحرس. قطع الكرة لعيبه الاتحاد قطعوها 10 مرات مقابل 12 مره قطعوها لاعبي حرس الحدود. صد لاعب لكرة 9 كرات صدها لعيبه الاتحاد مقابل 18 لحرس الحدود. عندنا نسبه الاستحواذ كانت 60% للاتحاد السكندري مقابل 40% لحرس الحدود. اعتقد ان انا وفيت هذه المباراة. تمنياتي إن شاء الله للفريقين في الفترة القادمة بمباريات طيبة إن شاء الله. كان معكم دكتور علاء متولي.